قطع الطفله ثم الاولى، قطع الطفله ثم الاولى. خلي الطفلات، خلي الطفلات، خلي الطفلات. هاي وصلنا الماء. كسعد الدلع ثمانية. صار عندك الواضح هنا. كسعد الدلع 8 يركب في الهامر والشعب يقطع في الكارو. سلام. ممكن. هضر عبر اخي. السلام عليكم. عبر. معكم هو الشاب السي محمد السوسي. انا تلميذ بصفتي تلميذ بغيت نقول للحكومه والغير الحكوميه بان الظاهره اللي كتشوفوا دابا خصنا نوجدوا شي حل، لان عينا ما نغوتوا عينا ما نهضروا واني ما كاين حتى شي حل. المشكله دابا هذا الشيء دابا اللي كنعانيو من هذه المعاناه هذه كثيره بزاف. ما كتمشيش حتى للمدرسه نتوما كتشوفوا الحاله كي دايره. حنا غادي خطوره كبيره، الكارو كينزل كيديو تيوليج. مشكله كبيره درات هذا الخطر، نقدروا نموتوا، نقدروا توقع لنا اي حاجه في اي لحظه. ونطلب من الحكومات ونطلب من الدوله شوفوا من هذا الحل هذا، شوفوا لنا شي حل. شو الناس تشمو المجتمع غير قانوني. توفر لنا هذا الشيء هذا. يا شوف هذا القنطره هذاك الشيء من التلميذ. الله خوت هذا القرن كاع. لا هذه ما دوله ما حكومه. ما عليك